مقطع جديد محضرينه لكم. طفلة، الطفلة لين بنت خالد الفزارية. لين عمرها 3 سنوات، واليوم تحديدا بتكمل 3 سنوات وتحتفي بيوم ميلادها في حضانة الإبداع. لين سجلت قصيدة بصوتها الطفولي الرائع، ولأول مرة تسمعوها. رح نسمعها ونرجع. وصل الكفاح شتا ورد تعطر ريحة الغزامة يا مولاي المعطم وشر الكفاح وساح الفرح سهلين يأثر الهامة يا مولاي المعطم والعيون صحاح تتلمع مقامك تهت قماما جهت تارك وسط الريق الفرح يشتاح ينور الصبح خير الدهر وكرامة وما محمل وفكرك صبر ملاح رسيت بها على شط الفخر قامة عماني الكنز وبيدك جعل مفتاح هديت الشعب عزل فار أحلامه رجعت طعفت لهفة وطن وارباح وطفل صار يكبر وانت قدامك ورجلك ما أخذت شعاري والواح وسط روحي قصيد لك نبت شاب كان صوت طفلة لين بنت خالد الفزارية. لين اليوم تكمل أيضا 3 سنوات، نوجه لها كل التحية ولأسرتها كذلك، ونقول إن شاء الله يعني كل التوفيق لها في حضانة الإبداع.